السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم وصفة بريوش سهل وبدون بيض. نمر مباشرة لطريقة التحضير. في صحن نحتاج كاس حليب دافي، كاس نص حليب ونص ماء، كاس إلا ربع سكر ما يعادل 6 ملاعق، ملعقة خمارة. نخلط المكونات حتى تتفاعل الخمارة. هنا بعد ما تفاعلت الخمارة نضيفه ربع كاس زيت، نضيفه شوية ملح، ونضيفه ملعقة خل، ونبدأ نضيفه في الفرينة تدريجيا. الفرينة نضيفوها خطوة خطوة. كي نشوفوا العجينة نتاعنا بدات شوية تتلم نضيفه خميرة واحدة، خميرة كيميائية، ونخلطوا المكونات حتى تتلم العجينة. هنايا بعد ما تلمتنا العجينة نضيفوا ملعقة زبدة ونخلطوا. هنايا بعد ما لمينا العجينة خلوها ترتاح مدة 10 دقائق. بعد ما ارتاحت العجينة نهبطوا العجينة ونبدأ نشكلوا فيها كويرات صغار ونحطوهم في الصيني نتاعنا بهذا الشكل، ونخلوها ترتاح كذلك ربع ساعة أو 10 دقائق. هنايا بعد ما ارتاحت ندخلوها مباشرة للفرن يكون ساخن، وهذا هو الشكل. بعد ما خرجناها من الفرن درت فيها العسل بعد ما بردت أكيد، وزينتها بالشوكولاتة المبشورة، شوكولاتة بيضاء مبشورة. نتوما زينوها باللي بغيتو. قلت لكم الوصفة سهلة وتجي بنينة بزاف، جربوها. مع السلامة.